سبحان الواحد الأحد. سبحان الفرد الصمد. سبحان من رفع السماوات العلى بغير عمد. سبحان من بسط الأراضي ماء جمد. سبحان من خلق الخلائق كلهم وأحصى اتخذ صاحبة ولا ولد. سبحانه وتعالى لم يلد ولم له كفوا أحد. عفوك ورضاك يا اللهم يا عالم السر والنجوى، ويا كاشف الضر والبلوى، ويا إليك منتهى الشكوى يا رب. أمرتنا فتركنا، ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا رب. تقبل صيامنا وقيامنا
وركوعنا وسجودنا.